صباح الخير وصباح النور. المهم، من بعد الرياضة دابا غادي نديرو الماسك. هانتوما الماسك ديال الوجه اللي ما كيخليش التجاعيد. انا اول مرة كنستعملو، عرفتو وبغيت نشاركو معكم. ما كيخليش التجاعيد وما كيخليش الطبايع في الوجه، كما انا دابا هكا عندي طبايع في وجهي. المهم، هنايا عندي البنان، طحنتو، المهم سلقتو وطحنتو، ها هو صفيتو. دابا غادي ندير معكم مقادير. هانتوما معلقه ديال الحليب نيدو، معلقه ديال الشوفان مطحون، هنايا النشا، هي معلقه ديال النشا. هنا عندي القشور ديال البيض، كنت حمصته وطحنته، ها هو هذا غير. المهم بغيت نزيدو انا هنا زيت اركان، هانتوما معيشقه. صافي، دابا غادي نخلط كلشي بحال هكا. المهم خليكم معايا، غنوريكم الشكل النهائي. صافي، خلطته بحال هكا. بالنسبة للزيت تقدروا تعملوا الزيت اللي بغيتو. دابا غادي نكليكي على وجهي بحال هكا، غادي نبقى نكليكي هكا على وجهي نص ساعة يكرم ونغسلو بالماء فاتر.